عمار يا سوريا عمار. شو رأيكن بهي العملة الجديدة الرومانسية؟ بترضي الكل، وفي منها مخصص للبنات على لون الفوشي واللون الزهري، واندلت بتدل على زيتون بلادنا وعلى برتقال الساحل تبعنا وعلى قطن الجزيرة وعلى قمح سوريا وعلى ورد الجوري تبع الشام. فإن شاء الله إنها بداية خير، والله يعزك يا ليرتنا ويعز الشعب السوري قيادة وشعبا. وإن شاء الله عمار يا سوريا، وإن شاء الله انطلاقة وبداية إن شاء الله بترفع الراس وقوية. ادعونا إخواني، الله يعز سوريا وليرة سوريا ويعز بلاد المسلمين أجمعين ويعز المملكة العربية السعودية العظمى. قولوا آمين. أعطونا رأيكم، like، وارفعوا لنا إياها ترند لهي الليرة عشان كل العالم يعرف إنه ليرتنا صارت عزتنا. تحياتي لكم.